السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. انا يوسف، مقطع جديد تعرفونه من يوسف. طبعا اللعبة نسيت اسمها والله، FS FZ 9 اعتقد هيك اسمها، والله نسيتها طار من بالي. طبعا اللعبة كلش حلوة، نازلة جديدة اعتقد. اللعبة ان شاء الله يضيفون بيها الاونلاين، لان اللعبة offline. اعتقد من اختمها يصير اونلاين، ما اعرف هذا الشي. طبعا اللعبة كلش حلوة، story. خلينا نشوفكم. طبعا بساعة صورت مقطع والمقطع خرب نص المقطع، فراح نعيد من الحلقة الأولى. نلعب وياكم من الحلقة الأولى والثانية، لا شو منا، خلينا نبدي نبلش الحلقة الأولى. ما أطول عليكم المقطع، أعتقد ألعب جيمين بهاي اللعبة. طبعا الحلو باللعبة بطلقة واحدة تموت، الحلو بيها. شوف هذا أول واحد بطلقة. هاي من البداية عادية، يلا عادي. نشوفكم بداية اللعبة. هاي فزت، هاي بدايتها، بس مجرد شمر مسدس على الجام وانتهت اعتقد، مو؟ لا والله راح يطلع لي واحد هنا، اتذكر. اي هنا راح اشرد من الطلق، راح يقول لي فلت هيج، نوب فلت هيج، نوب نرجع هيج ناخذ المسدس. قتلناه بطلقة واحدة، حتى العدو يموت بطلقة. يعني الحلو بهاي اللعبة هو هذا. وهسه راح اشوفكم شي باللعبة ما تتوقع اصلا يصير. اللعبة اعتقد ما اعرف من مصممها، من يا دولة، ما عرفت هذا الشي. Victory. خلينا نشوفكم الشي الحلو باللعبة، اللغة العربية الموجودة على الحائط. ايش تتوقعون مكتوب على الحائط؟ هسه راح نشوفكم بهاي الحلقة. نوصل المرحلة الثانية، ننطي start. خلينا نشوفكم الشي العجيب، يعني مو عجيب، يعني فد غريب. يعني مصمم اللعبة ايش دا يحس؟ شنو ايش دا يحس؟ ايش دا تسولف محمد؟ مالكم شغلاني بيه اليوم، ما ادري شي شارب دارسين اعتقد. وينه وينه؟ خذ واحد هنا. هذا بالسكينة. هاي المرحلة طبعا صورتها وكتبت كل شي. نعم لثوار ليبيا، لثوار ليبيا، الحمد لله الذي بنعمته تم الصالحات. طبعا هاي ما فهمت معناها الصالحات، ما لنا شغلة باللعبة. AS 9 اعتقد هيك اسمها. طبعا تلقون الرابط بالوصف. هاي هنا ال AK، بس خلينا نقتل هذا بالمسدس. ما اعرف شلون ضربني يا معود. طبعا شباب كنت ما منتبه علي هذا، والله نسيت. انا ادري ما اخذ ال AK، المسدس شوية بطيء. try again، ان شاء الله نقدر له هالمرة. طلقة واحدة تموت. يعني اللعبة شوية مرات الثقل، ما ادري مطور هيك مسويها، يعني ثقيلة شوية. تجيني بهيج ركض، غير تجي بسلاح تجيب هذا ال AK اعتقد، ما ايش يسمونه. واخر خوي اخر تجينا انت. نعم واحد، بس لازم ننتبه. مات هنا واحد، وراح نلقى اثنين فوق، ما ثلاثة بعد. هسه نلقاهم فوق. طبعا هاي لعبتها بس ما ادحرق عليكم نلعب باعتبار ما لاعبينها، لان التصوير خرب علي. طبعا شوف بالاخير يشمر السلاح، دخذه يا معود بونزي ما شني. لاحني مات اعتقد بعد واحد، ان شاء الله ما يطلع لنا اي واحد نص وجهنا. هاي هنا هم مكتوب الحمد لله للثوار. طبعا هاي العبارة منين جيتني يا معود؟ شباب اصل هنا وارجع لكم، دول اثنين كنت ما منتبه لهم. طبعا شباب هسه يجيني واحد بالتعليقات يقول لي انت منوب. اي اني منوب، ما تشوفه منين جاك المنوب وجوك يركضون حتى ما تدري منين. انفجارات باللعبة، اللعبة كلش حلوة والله عجبتني. ان شاء الله اسوي عليها تختيم. اكتبوا لي بالتعليقات اذا تريدون اسوي تختيم على اللعبة. انتبه ذول يطلعون منه. موت موت. هذا الثاني خلصنا منه. هاي اعتقد ما يطلع واحد واحد. هاي الدراجة لو تركب خوش بطح. Victory. نلعب وياكم ال game الاخير اعتقد، لان ما ادخل عليكم اللعبة، انتم تونسوا بيها. الرابط بالوصف. طبعا شباب شكرا لدعمكم في الفيديوهات السابقة، طبعا كلش عجبتوني بهذا الدعم، اتمنى تستمرون على هذا الدعم. طبعا ما قال شي هنا، من قال لك ابدل ارجع. هاي المرحلة الأخيرة نلعبها وياكم، نعطيها. طبعا الساعة فصل برنامج تصوير، ما أعرف السبب. طبعا هاي الصورة حلوة. مو وقتك حدوري. هذا بساعة ضوجني بالتصوير، قوة قتلته. يعني يتحرك يحوس. هاي سلاح جديد. هنا راح يطلع لنا هذا، هسه تشوفونه. شلونك تشلوب؟ روح. هنا اعتقد بعد واحد غير يموت. قتلناه وماكو احد منا. تقدم نيشين، راح يطلعون اثنين هنا. هذا الاول، الثاني روح. سلاح خلص طلق، ما اعرف ليش يخلص بسرعة، يخلص احسه. 5 طلقات. راح يطلع لنا هذا تشلوب. تشلوب الثاني، تشلوب الثالث غاد، مو تشلوب هو ذاك هناك مات هو، بس الطلقة بقت يا ويلي. طبعا شباب اصل هنا وارجع لكم. طبعا شباب رجعت لكم. طبعا هنا بالساعة هذا ما انتبهت على الطلقة، جتني ما ادري شلون. تشلوب شلونك تشلوب؟ طبعا شباب مثل ما قلت لكم اتمنى تستمرون. خلينا نقتل هذا اول شي. اعتقد قتلناه، ما رمى ولا طلقة. كان تشلوب نتقنصه، خلص طلاقي شمره. هذا الحلو باللعبة، ميزة اللعبة، واللعبة كلش حلوة تقنيص، بس اتمنى يضيفون بها الاونلاين. الجرافيك خرافي مثل ما تشوفون. يابا شلون طلق، شفتوا شباب؟ لا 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 لا، خلنا ناخذ السلاح ونطلع لهم فجأة، خافوا ما يطلعون فجأة ويسوون. طبعا واحد من الشباب كتب لي سوي قناتك تحشيش تجيب مشاهدات. خويا التحشيش هي قناة مال جيمرية، يعني مال ألعاب، شلون أسويها تحشيش؟ الصراحة ما أعرف أحشيش، خاف تشوفوني مرات أحشيش. يلا شباب هاي فزيت، اعطاني XP. طبعا هاي اللعبة كيف عدتها، اعطاني XP قليل. هسه يجيني واحد يقول لي انت تحكي هواي، اني احب احكي هواي. مرحلة السفينة بقت لي، وهاي هنا هواي مدن بيها اللعبة هواي. طبعا اكتبوا لي اذا تردون اسوي عليها تختيم، بقت لي هاي بعد ما اقدر العب طيارات هواي على اللعبة بعد. اتمنى يضيفون بعد الاونلاين مثل ما قلت لكم. طبعا شباب هنا نهاية المقطع، لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد. مع السلامة.